الكلب ابن الكلب، هذا ابن الرفيقه دا يحكي. ليش تخلونا شوية نتجاوز؟ يعني انا دا اسمعكم ايش دا يقول. ليش انتم كلكم نازعين، خلينا هيك احكيها، نازعين لباساتكم حاطيها على رؤوسكم؟ الله يطيح حظك وحظ اللي مثلك. روح لهذا الزباله، روح اسمع كلامه وروح قل له هذا الكلام، قل له احترم نفسك، عيب تطيب الناس. ادبسز شوي. وين دليله؟ طب شيخنا وين دليله؟ ويحترم. لما بيتهم الناس وين الدليل يعني والبينه والبرهان؟ تتهمنا وتتكلم علينا بالبث وهو المتكلم علينا، لازم ما نجاوبه. سرسريه. خلينا نكمل. تقدر تحكي. لا الله شاهد وربيك، يعني لا حول ولا قوة الا بالله. اسمعوا. عليهم ساعد الله قلب صاحب الزمان عليهم. صاحب الزمان. قنوات وبيوت بكربلاء وبيوت بلندن وحجي قاعدين مستفادين 10 20 الف دولار بالشهر. تعرفون شنو بيوت بكربلاء وبلندن؟ لان اول البارحة حجي وعد بالبث، طبعا اكو admin عندنا عند حجي وعد اسمها انين، هي هنا موجودة بالبث وقاعد تدعم بيه، مصعده البث مالت مطيته دعم 3000 وكسور. خوش؟ هذه انين مزروعة ببث حاج وعد، بس حجي وعد لانه قلبه طيب تسجل وتودي لابو حسن. ابو حسن كان ما موجود بالبث. اول البارحة حجي وعد المسكين هو قال طلع تصوير فيديو، قال باعوا هاي القاع، لقينا هذه القاع. صحيح، على الارض، على الارض، صح. هاي الارض لقيناها صحيح. وراح نبنيها وراح نسويها مؤسسة. هذه قاعدة تسجل، هناخذ نصها. هي هنا لو داخلين انتم بالبث، انا عندي التسجيل صوره وصوت، كان شفتوها قاعد تدعم بي. هي هاي انين، هي انين، هي ال admin اللي خطيه عند حجي وعد و admin عنده، زارعها حتى مثل ما زرعها هنا عندنا بالبث، كان زارعها هنا عندنا بالبث. لذلك انا من اطب اقول من عائشة، اقصد عائشة ترى انين. سمعتوا لو لا؟ سمعتوا لو لا؟ شوفوا شلون نقل البارحة، شلون اقتطعته وطيرت عليه ام الصبيان هذه. خل اعيد لكم شوية حتى تسمعوا زين. اخ واحد يبوق للثاني، واحد يبوق للثاني، يعني حجي وعد يبوق لنا واني ابوق حجي وعد. لا تسمعون؟ وقال عليه ادب. هذا محاور، قوة الا بالله. انا ابوق للحجي والحجي يبوق الي، وانا عود لازم لازمه على حجي وعد ويسب حجي وعد ويقول حجي وعد اصلا زين اذا هو ادب سز مثل ما انت تقول يا ادب سز يا ابن الرفيقه. طبعا شو يقول ببداية التسجيل؟ يقول والله قالوا لي احنا نروح لاحمد الامامي، هي عبرت جسر واحنا نجيبه ونشوفه دنع. والله العظيم هسه تسمعني انت، اقسم بجلال الله اذا عندك ناس صحيح وزلم، وانا قلت لك قبل اذا عندك زلم يعبرون من الجسر، لا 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 تتعبهم، لا يعبرون، دز لي بس تليفوناتهم، انا اخابرهم واني اروح لهم اليومهم واشوفك ايش اقعدهم وين وشنو. اذا انت تقول عندي زلم يعبرونه وانا قلت لهم لا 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 انا لا جيبهم، لا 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 لا, لا تزعل ولا تضوج علي، واشوفك ذاك الوقت اراصفهم يم سيد مقتدى لو لا اراصفهم رصف. اذا مو رصف انا معتب. خاف تحكي انت بسيد مقتدى، قسما بالله لا خليه ينبش ببهاتكم. خاف تحكي بسيد مقتدى الا خليه راصف، كلكم اراصفكم يمه، ولو انت زبالة شارد صكاك وشارد، بس ذول اللي تحكي باسمهم لا تتعب نفسك، لا تتعبهم. مع العلم عندي صوره واحد منهم، عندي صوره واحد، عندي صوره واحد صعد وياه بالبث وصورته عندي ومكانه يشتغل بالبنك المركزي عندي، بس هينة عليك وراح اشوفك، عبالك اني ما اعرف. لا تتعبهم، بس قل لي هاي تليفوناتهم هو ابو فلان وابو فلان، انا ادق عليه واقول له تتفضل بال 55 انا منتظرك، بتفضل بالنجف بالحنانه انا منتظرك، واشوف يا هو الزلمة اللي يوصل لهناك، دا اشوف شلون اراصفهم يم سيد مقتدى، بس كش ماتش. يلا انت مو عندك زلم؟ ادب سز ابن الرفيقه. انا قلت امك رفيقه لو هي الناس طشتها عليك، انا شو عرفني بامك؟ انت امك قالوا عليها رفيقه. انا شنو علاقتي؟ انا رجال ما لي علاقة، انا لا اعرف امك ولا اعرف اهلك. الناس تسميك بالرفيقه، اكو نار من بدون حطب؟ انت نفسه، هذا نفسه اخوان. نفسه اجاني ودخل علي وفتح لي كاميرا، والله انا لان ما لي علاقة بهذا الحكي، وشوفني صوره الوفاة مال امه انه قتلت بحادث، والله العظيم فتح لي كاميرا قال شوف شيخ احمد، هاي امي ماتت بحادث ويا اخواني وكذا. انا شو علي؟ انا مو خوش ادمي لو افكر مثله؟ هو هسه يقول انا بعد ما احكي ويا احد، انا بعد ما احكي اذا ما اسجل، هيك يقول. هذا بداية التسجيل. انا لو مثلك كان سجلت لك مال انت شوفتني مال وثيقة وفاه امك ووثيقه وفاه اخوانك، وهاي اسمها وماتت بحادث الله يرحمها. شنو علاقتي انا؟ بس هم يقولون عليك بالرفيقه، انا شنو علاقتي؟ مع هذا عندك زلم يقول لهم يلا لا تتعبهم لا تتعبهم، اعطيني تليفوناتهم، اعطيني اسمائهم، بس انا اخابرهم اقول لهم تعالوا باكر الساعة 10 الصبح احنا بالحنانه بالنجف، واشوفهم الله ايش خالق سبحانه وتعالى. لا بس خلي يطبون للحنان، بس نروح للحنان، بس كل شيء ما اسوي. الله الله، بس اشوفهم رب العالمين ايش خالق لهم، بس لا اكثر ولا اقل، بس اخلي السيد يعرف، وفي امان الله تعالى كل شيء ما افر سيارتي وارجع واشوفك انت تحكي واريد ارجع وتوي بسز حيوان. خل اسمعكم، اكمل لكم، خل اكمل لكم. يبنون قنوات ويبنون كله بفلوس العالم، وقاموا يشترون بيوت وفتحوا مشاريع بلندن وبالدول، ويصحون باسم محمد وآل محمد يقتاتون. ابو زين العابدين اطلع برا. مرة قلت لك هذا. يلا حضر، اطلع برا، بعد لا احد يرفع عنا الحظر هذا. هذا الحديث مال الامام الصادق عليه السلام، روح اقروا. يقول ثلاثة يقسمهم الشيعة ثلاثه، منهم من يناصرنا ومنهم من كذا ومنهم من كذا، ما اتذكر مضمون الحديث. يقولون منهم من يقتات باسمنا، يقتاتون فلوس حجي، فلوس دعم، دعم فلوس 5000 دولار و1000 دولار و2000 دولار و20000 دولار، هذا اللي على العلن تحت البساط ايش قد من يدري، خير من الله، خير من الله. وتحجيات تقول له يابا هذا يسب الاعراض، يقول له اخويا ما اقدر انطبي يا دبسس، يعني انت شنو عندك؟ يعني شنو اخوك ما تنطب؟ يعني اخوك هذا وايد علمك الامام؟ والله ماكو ادبسز غيرك وغير اللي يسمعك وغير اللي يدافع عنك. اكبر ادبسزيه كلكم انتم مجموعين. اذا تحكي على حج وعد هذه الكلمة اللي هو تاج راسك، هذا الادبسز كان يتطفل على بث الحاج وعد. وللعلم وللاطلاع واسمعوها من عندي، انا قصدا قمت اصعد ويا حج وعد بالتيك توك حتى هذا الذباب الالكتروني ما يصعد وياه، وهواي ذباب ما يصعدون وياه قاموا هواي، لان هذا الادبسز وامثاله اللي يشتم حجي وعد انا قصدا اصعد بالبث. هو شو اسوي بالبث مال تيك توك؟ انا قاعد خو بالفضائيه، بس انا قصدت لان هو وامثاله كم واحد الامثاله ومناصريه اللي كان هذا يتطفل على الحساب، هذا يتطفل وصاعد 24 ساعة حتى يقدمه. هسه قام يشتم حجي وعد، تشتمه؟ والله هذا نعال اللي لبسه حجي وعد، والله نعاله، والله نعال حجي وعد برقبه هذا وامثاله 500 مرة نعاله، والله نعاله، والله نعاله. بس ما اقول الا ذول الشيعة مع الاسف عليهم، مو شيعه اللي دا يسمعوا، شنيعه ذول اللي وياه. نكمل. ها؟ هيك هذا الكلام يرضي الامام؟ انتم جاي تنصب هذه الاخلاق، تنصرون محمد وال محمد؟ يقول اخويا ما اقدر انطبي. اخوك شنو؟ انت اكيد لازم عليك لزمه، ما تقبل غلط. هو اكيد لازم عليك لزمه، ما تقدر. تعرفون هاي شنو لازم عليك لزمه؟ هاي مو وقتها نحكي بيها، هاي بعدين راح اقول لكم هم شو مسوين بشخص ما راح اجيب اسمه وش لازمين عليه واخذوا منه حتى فلوس. تدرون لو ما تدرون؟ الشخص هسه لو اجيب لكم اسمه هم لازمين عليه. شوف شلون قاموا يحجون، وسبحان الله اللي بداخلهم يطلعوه على الناس. اكو شخص من الشيعة ما اريد اجيب اسمه ولا راح اجيب اسمه، بس اذا هو عاقل ودا يسمع اقول له كافي، كافي الطمطم وكافي تحط نفسك يمهم. مدعبلي له مرة ذولا، مدعبلي له مرة ومسجلي له، وهم اللازمين عليه واخذوا منه فلوس، وهذا الوسيط. هذا الوسيط، هذا الوسيط الادبسز اللي يحكي على حجي وعد تاج راسه. هذا الوسيط الادبسز يحكي على حجي وعد، لا مو ابو علي اللبناني. تاج راسك حجي وعد. انعال الحجي، وهذا انعال والله، والله انعاله هواي، والله حرامات اقول انعال حجي وعد، بس شلون اوصفك؟ يعني حرامات اقول انعال حجي وعد يسواك، بس اقول التراب اللي يمشي عليه حجي وعد. حجي وعد مو ادبسس، حجي وعد شريف، ابن وادم، ابن عائلة مؤمنه، مؤمن، اشرف واحد. والله الضربة راشدي يقول لك هاك هاك راشدي، هاك اخذ وجهي الثاني. انا يحكي وياي، انا سموها قدامكم احمد الامامي، يقول لي ابو باقر اللي يحكي سلمى بيدل. اقول له حجي دا يسولفون هيك، يقول لي ابو باقر احنا دا نعمل لله. اسمع، يقول والله حتى بوقتها هاي البارح انعصرت، قال لي ابو باقر اللي يحكي سلمى بيد الله سبحانه وتعالى، ما تشيلها، احنا دا نعمل لله، لا تشيلها. قلت له قال ما لا تشيلها، ما تشيلها، اللي يحكي سلمى بيد الله. اذاك بشنو؟ ايش حكى وياك؟ احترمك وصعدك هسه والله انا دايس على راسك تحكي علي عادي. هذا الرجال شو مأذيك؟ لك شو مأذيك؟ لك كنتوا تتمنون انه تحجون ويا حجي وعد، تتمنون تحجون وياه. شو مأذيك؟ قمة الاحترام، قمة الأخلاق، قمة الرجولة، قمة التواضع، قمة الدين، إنسان طيب. أنتوا ايش قد تشوفوه؟ أنتوا تشوفوه، أنتوا وين تشوفوه؟ تشوفوه بالتلفزيون بالكذا. والله العظيم ايش قد طيب هذا الإنسان. أنا معاه، يعني احنا معاش، أنا معاشرة هنا يمنا هنا. لو تدرون ايش قد طيب، لو تدرون اسلوبه ايش قد حلو، لو تعرفون ايش قد يعني خفيف على القلب. والله والله ما تصدق، ما ايش قد ما احكي، ما اقدر، ما يعني ايش قد شفاء انسان، ايش قد شفاء وخفيف على القلب. ايش شو مسوي لك؟ شو مسوي لك؟ ليش تسبه؟ تسبه وتشتمه. واحمد، لا ابو احمد لازم عليه، لازم انا لازم على حجي وعد. شو مسوي حجي؟ ولكن اللي يسبه ما يسبه. لازم عليه لازم. ايش عنده هو لازم عليه لازمه؟ ايش عنده؟ ايش عنده؟ شو مسوي الرجال هذا؟ هذا اللي يسوي ده يريد يبني مؤسسة؟ هذا اللي مسوي ده يريد يبني مؤسسة، يريد يرفع من شأن الشيعة، يريد يسوي مؤسسة، وتعبان وحاير ومتحمل الحكي ومتحمل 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 ومتحمل. هذا اللي هذا يريد يسوي يعني يريد يسوي مؤسسة قربة إلى الله سبحانه وتعالى. هذا تحكي عليه بهالطريقة هاي. خلينا نكمل كلام هذا البو المنفوخ. تحكي مجموعة الله شاهد ورقيب، يعني الله يساعد الناس حقيقة، الله يساعد الناس عليهم، ساعد الله قلب صح. الله يساعد الناس علينا. أنا وحج وعد وسيد ميثم. الله يساعدكم علينا. الله يساعدكم، ودي أقول لك الله يساعدكم مجموعة، الله يساعد الناس علينا. طبعا العلم حتى سيد ميثم جابه بالطاري، بس مو هنا، جابه بمجموعته. هسه خو سيد ميثم لا يطلع بتسجيل ولا له بث ولا بطيخ. سيد ميثم ايش جابه بالموضوع؟ ايش جاب سيد ميثم؟ الله يساعد الناس، الله يساعد الناس عليكم، على الشيعة اللي تباوع حجي وعد، واللي تباوع هذا التهام الكذاب الافاك. لا، قمة بالاخلاق، قمة بالدين، وناس تصعد وياهم. هم مع الاسف، والله مع الاسف، والله مع الاسف، والله. على العموم نكمل. بالزمان عليهم قنوات وبيوت بكربلاء وبيوت بلندن وحجي قاعدين مستفادين 10 20 ألف دولار بالشهر. ايش بيها عمي؟ صدق كذب، وينك احلى منها؟ هسه يستفاد وما متطرق الفد مشاكل ويا اقول لك لا، اقول لك انا مستفاد، بس احتضن الناس اللي مأذي العالم والله واجاملهم لان انا مستفاد براسي. هاي شنو هذا؟ غير منطق هذا. لا عشان كنت تحكون بعد على عمر وعلى معاوية وكذا، كانوا مستفادين دول اللاقيون، مستفادين منهم همين، كانوا مستفادين من عندهم. يقول لك انا ايش علي باخلاق؟ نفس المبدا، نفس المبدا اللي كان مستفاد من معاوية ومن عمر ومن ابو بكر، وما يقدر يصير ويا علي بن ابي طالب لان حقه. يقول لك انا مع علي بن ابي طالب شكو وراه؟ ها؟ انا اقعد اكل ورا معاوية ما انت. اكسب ما ادري. واصلي ورا علي، الصلاة ورا علي قبولها مضمون، الصلاة خلف علي. انتم مثلهم الان تسوي نفس الشيء. حتى نسلم. نفس الشيء مسوين، نفس العملية مسوين هم. شوف، اكو ناس هي تختات على يعني. انا ليش سمعتكم؟ انا بالحقيقة سمعتكم اياه لسبب، لان مع الاسف اكو كانت ناس موجودة في البث يمه وما جاوبوا، مع الاسف اكو ناس كانوا في البث معه وما جاوبوا، مع الاسف اكو ناس صاعد. حجي وعد، يا اخي تحجون على احمد الامام يمشيها، بس حجي وعد، حجي وعد، والله مصيبة بالله. ايش تحجون عليه؟ شلون تتقبلون؟ يعني ما يعني مثلا سمعتوا من عنده فد يوم فد لفظ ما حلو، مو حتى المحاضرة اللي طل من نقعد يعني من نحكي، مرة دارمي، مرة ضحكه، مرة كذا، مرة كذا، ويعصر لك ويلبلو. ايش يعني بشرفكم؟ حجي وعد، حجي وعد.